السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ طبعا شرح برنامج الكوكو. برنامج الكوكو، اكو اشخاص ما يعرفون البرنامج الكوكو، ما يعرفون اصلا شنو الكوكو. هذا هو، او هو الحقيقي اخضر، بس يعني هذا غيرت لونه. ندخل على الكوكو. هو برنامج تواصل، تقدر تتواصل ويا شخص من كل انحاء العالم. المهم اول ما تدخل يعني ماك جروبات، تجي هنا عندك هنا ميزة الرج، تجي على الاعدادات، نساء فقط، رجال فقط، او الكل. اذا دست نساء فقط راح يطلع عن بس نساء. شوف هنا بس نساء، اذا دست رجال فقط يطلع لك هنا كل رجال. شوف، واذا دست الكل يطلعون رجال وبنات. شوف هاي مجنونة حسين الكعبي. شوف برنامج حلو، اكو بيهم اذا دزوا طلبات لاي شخص ما يقبلهم، اذا ماكو تجي هنا تدوس على هاي، ادخل رقم كوكو، تدخل هنا اي شي زين، تدوس عليك يا الله. هذا من الهند، شوف هنا الهند، شوف تمسح رقم خطير. السعودية، من كل أنحاء العالم يطلعون لك. السعودية، شوف الهند، شوف الولايات المتحدة. المهم أنا ما راح أطول بالفيديو، برنامج حلو يعني ما تقدر تتواصل ويا أي شخص ومن كل أنحاء العالم. أوكي. وصلنا لآخر الفيديو حبايب، وإذا تريدون يعني أشرح لكم على أي شيء ما تعرفونه اكتب لي بالتعليق وأنا خادم لكم. وبالنسبة للجود الصيني راح أسوي شرح غير مرة يعني. أوكي حبايب.